السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا على خير وبخير. توحشتكم بزاف، شحال هذه ما حطيت شي فيديو، ولو ان هذا الفيديو هذا بسيط جدا، ولكني قلت انني غادي نصوره وغادي ننزلو في القناة ان شاء الله باذن الله. كنتمنى انه ينول الاعجاب ديالكم، وكنتمنى يا ربي تكونوا كلكم على خير وبخير، بصحة جيدة. وهذا هو la vidéo ديالي، هو les pancakes بعصير البرتقال. صراحة كيجيو زوينين. وبالنسبة للتزيين كل واحد على حسب داكشي اللي متواجد عنده في البيت. انا هنا زينتهم بشوية د البنان والشكلاط، وخليكم مع الفيديو ان شاء الله باذن الله على بركة الله. ودابا ان شاء الله غادي نصايبوا البانكيك. اللي عندي واحد نص بنانه، عندي هنايا واحد البنانه طايبه مزيان، واحد المعلقة ديال سنيده، واحد البيضة، وواحد نص كاس صغير ديال عصير البرتقال، يمكن لكم تعوضوه بالحليب، وخماره الحلوة طبعا، والفاني. صافي غادي نخدم هاد البنانه هكا مزيان. انا عندي هنايا نص بنانه، انا غادي ندير غير القياس اللي انا بغيت. غادي نضيف معلقه ديال سنيده اللي عندي هنايا، من بعد غادي نخدم بالفوي. انا غير دابا قريصه الملحة، غنضيف واحد 3 المعالق ديال الزيت، صراحة كيجي مزيون، كيجي خفيف، والكميه كتبقى على حسابكم. انا ضفت غير واحد شوية، غنضيف الدقيق تدريجيا شوية بشوية. ودابا انا بديت كنطيب في les pancakes ديالي، حيت شاده التليفون بيد، داكشي علاش خاصني نزيد وحده اخرى ولا من حيت المقله كبيرة. ودابا فاش وجد les pancakes ديالي كندهن هكا بالشكلاط من الفوق، نوتيلا ولا اي شكلاط نتوما بغيتو. المهم كتزينوا على حسب الطريقة اللي نتوما بغيتوها. بغيتو ديروا هكا وحده من فوق وحده. صافي، كنضيف البنان. كناخذ وحده اخرى كنزلها من الفوق. وهذا هو les pancakes ديالي على هذا الشكل هذا. صراحة كيجي رائع، كيجي مزيون. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم.